عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نهاركم مبروك من الصباح حتى لدروك. اليوم رانا كاينين في المغرب، جيت المغرب واليوم خارج دايرين دويره، دايرين واحد الخريج، غنتغداو برا في ال parking. وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو ونخليكم مع التفاصيل. وغنتغداو هنايا، نوريكم الغدا، نوريكم الجبال والطبيعه. يلا نخليكم دابا مع الفيديو. طبعا تشوفوا الجبال، الطبيعة نقية. شوفوا الجبل، هنا البارك فين كيلعبوا الوليدات الصغار، هنا الناس كتغدى مع الوليدات ديالو، محترمين المسافة ما بين كل عائلة مع العائلة ديالها. الوليدات الصغار تيلعبوا. الجبل. هذه الأخت ديالي الكبيرة شديتها من الظهر ديالها. خوتي وخواتاتي، انا شديت لكم الطبيعة من فوق الجبل، الجبل اللي وريتكم قبيلة. تغديت وخرجت. هاد الطريق ديال سيدي بو عثمان ما بين مراكش وبن قرير، طريق الدار البيضاء. الطريق هادي اللي غادي معاها الكاميون كيدي تدي للدار البيضاء، تدوز على بن قرير وكتمشي للدار البيضاء. هادي الطريق العادية، و l'autoroute عندها طريق اخرى. انا طلعت على الجبل كرمال ليكم باش تشوفوا الطبيعة الرحامنه، نواحي مراكش. هاد الطريق تجيب من مراكش، الطريق جاية من مراكش كدير الدار البيضاء. شوفوا الجبال، شوفوا الطبيعة، تقولوا ساهلين عليا، نقولوا رخاص. انا جبتكم الطبيعة، تشوفوا الطبيعة. من هذاك ورا الجبل كاين جبال اخرين، ما كاينه لا طريق الجبل لا والو، كطلعي عشوائي. كاينه الطريق ديال الطوموبيلات ولكن اجناب الجبل. هذه من ورا الجبل، هادو جبال اخرين، هادو من ورا ال parking. هذه الطبيعة. اليوم مشى مراكش، اليوم 25، اليوم الاول في الراس في العام الجديد 2021. اليوم اول نهار خرجنا تغدينا برا، شرينا الغدا طيب، تغدينا برا كما شفتوا. دابا غنوريكم بلاصة فين كنا جالسين، البلاصة اللي وريتكم قبيلات فين تغدينا. هذه هي البلاصة فين تغدينا قبيلة، البلاصة اللي صورت معاكم الاول هنايا. شفتوا؟ يلا نخليكم نهبط مع هاد الجبل. غادي نهبط مع الجبل، نهبط غير بشوية تنهبط. هذا الشجر داك تيكون في الارض تيقولوا ليه، ما عرفتش تيقولوا ليه كاع، هذا عنصل، نبتة العنصل تيقولوا لها العنصل، ما عرفت شوف واش تقولوا لها نتوما، ماشي اللي سامع السمية ديالها. كنت جاية طالعه انا واختي، اختي كبر مني، الساعة عيات ما قدرتش تطلع، قلت لها سيري تسنيني لتحت، خليتها لتحت. الطريق ديال ال train اللي كنت دوز ال train غنصوروا لكم. يلا الله يعاونكم. هادي اختي الكبيرة. ها هو قرب الجبل. الجبل هبط، قال لي دابا واحد شوية نهبط. خوتي خواتاتي، هذا هو اخر الفيديو ديالنا، ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وبسلام عليكم. ولا عجبكم الفيديو ما تنساونيش في ال like وال partager مع العائلة ديالكم وصحابكم ومعز عليكم، وبسلام عليكم وتهلاو في راسكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. سلامه.